أريد والدي الحسين، أيها والدي الحسين. عمه يا زينب، ارفع الطفل من على راس والدي فلقد ماتت رقية. ولا قادر شاطر يا والله صاحت زينب بهالاهوال والمصيبه، والله صاحت انا منين ابو فاضل اجيب. من الذي خضب شيبتك أبا من ليتيمة حتى تكبر أبا زينب أدخلتها قصر يزيد وحبلك شد بابني. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته، أشهد أنك عبد الله وأمين.